ما عندنا أرقام أكيدة، بس نعرف أنه أكثر من ثلثين المسيحيين تركوا البلد بهال 17 سنة الأخيرة، تركوا البلد و عندنا امل ان يرجعوا، دا يرجعون بشكل قليل جدا، لكنه الظروف ما تسمح. فاذا تحسنت ظروفنا وشعر الانسان بالامان والحريه، بالتاكيد راح يرجع، لانه الغريب يبقى غريب ويعاني من انه الهجرة هي ثقيله، وكل العراقيين اللي تركوا البلد هم قلبهم تركوه في هذا البلد. فنامل فعلا انه يعم الامان للجميع. احنا ما نحكي بس عن المسيحيين، احنا نحكي عن كل الشعب العراقي، حتى لا كانه احنا متميزين، بالعكس، احنا اذا الكل شبع نشبع، واذا الكل حزن نحزن، ولهذا نامل ان الكل يفرح.